السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله وفي صحة جيدة. اسمحوا لي على هذا الصوت هذا، ضربني البرد. نتوما عارفين الاجواء ديال البرد. الحمد لله، الله يعطيه لنا على قد النفع. اليوم جيتكم بلا فيديو جديد اللي فيه بروتين طبيعي صالح الناس ديال كمال الاجسام، والناس ديال لاصال قاعة الرياضة. الناس اللي كتبغي دير بروتين طبيعي. انا جبت لكم واحد الوصفه اللي لذيذه وزوينه وما غتشبعوش منها. الوغ في الاول غادي نحتاجو المقادير بساط وقلال ومتواجدين في اي بيت وفي متناول، واخا ما يكونوش متواجدين في اي بيت، في متناول الجميع. كنحتاجو 3 البيضات اللي يكونوا متوسطين. غنحتاجو من بعد الباكيه ديال الشوفان كما كتشوفوا في لا فيديو. انا احتاجت هي الباكيه كامله، راه كدير 10 دراهم. وغنحتاج جوج البنات كما كتشوفوا طايبين، مي جوج بنات شويه كبارين يعني فيهم خير الله. غناخدو اناء اللي غنوضعوه ونقيو دوك البنانات ونحطوهم في الاناء كما كتشوفوا في لا فيديو. غنحيدو منهم غير القشور، واحد الخيوطه كيكونوا في البنان. كلشي عارف يلقي البنان. راه غير انا ولفت نهضر معكم في لا فيديو صافي، غير قبلوا عليا وصافي كما كتشوفوا. وغادي ناخذ انا يا اما فرشيطه يا اما ديك الاداه ولا المعلقه اللي كنصوبوا بها البوري، ولا كنعسو بها بطاطا باش نديروها بوري. هانتوما كما كتشوفوا انا عندي هذه سهله. ما عندكمش راه غديروا فرشيطه وغادي تمعسوها بشويه، حيت هو اصلا البنان راه طايب، دونك ساهل يتمعس معكم، ساهل ساهل حتى يولي بحال البوماضه. وهذا ما يبقاوش فيه طريفات ديال البنان، يعني ما تبقاش تشوفي طريفات البنان. تمعسيه مزيان مزيان تخدميه تمعكي حتى يولي بحال الشكل ديال الكريمه كما كتشوفوها نتوما في لا فيديو. راه دغيا تمعس معايا، ما خداليش وقت بزاف الصراحه. من بعد غنضيفوا ليه 3 البيضات. دوك 3 البيضات اللي عندي غنضيفهم في دقه واحده، يعني ما غاديش نضيف وحده مورا الاخرى، ولا دقه واحده. والبيضات يكونوا متوسطات الحجم، يعني ما يكونوش كبارين وما يكونوش صغارين. هاد الوصفه راه في المتناول الجميع. يعني تقريبا 20 درهم ما كاملاش. غادي يدير لكم بروتين طبيعي ولذيذ وتاكلوا في اي وقت، سواء الناس اللي بغاو يزيدوا في الوزن او لا حتى الناس اللي كيتشهاو او لا كيعجبوهم الشوفان بحالي. انا كيعجبني الشوفان في كاع الوجبات. كنحضروا به حتى اون سوب، يعني حساء يكون ساخن وسورتو بداك الحليب المجفف كيكون رائع الصراحه. شي نهار غادي ندير معكم هذا الفيديو هذا. انا هنايا درت شويه ديال الزريعه ديال الكتان. تعطيني منظر وحتى هي فيها فوائد. اللي ما بغاش يدير زريعه الكتان يتفاداها، يعني ماشي اجباري، يعني اختياريه هاد الزريعه. اللي ما بغاش يدير الزريعه ولا بغى شي زريعه اخرى يدير مثلا حبه حلاوه او النافع. اي زريعه كتحتاجوها ولا كتبغيوها ولا كتعجبكم تقدروا ديروها، ما كاينش المشكل. مساله اذواق. سمحوا لي البنات او لا سمحوا لي المشاهدين والمشاهدات. سمحوا لي والله، حيت انا عندي متتبعين ومتتبعات ديما كنهضر غير على البنات. سمحوا لي المشاهدين والمشاهدات. دونك انا كناخذ هاد الباكيه ديال لافوان او الباكيه ديال الشوفان او لا الخرطال اللي هو كيكون هكا رقائق، يعني ما مطحونش. كناخذ انا هنايا كنحط شويه بشويه باش انا خفتو لي يكون زعما يكون قاصحه عندي الخليط. بالعكس انا غادي نقولها لكم، غتحطوا الباكيه كامله يلا تجيكم هي هذيك. باكيه راه كدير 10 دراهم، رخيصه. وتقدروا ما تديروش هاد الرقائق اللي كاينين كبار.
كاينين جوج بواطات، يعني كاينه هاد الخضراء وكاينه الصفراء. هاد الخضراء كيكونوا الرقائق ديالها شويه كبارين، وكاينه الصفراء كيكونوا الرقائق ديالها رقيقين. دونك نتوما ديروا اللي بغيتو، المهم ديروا الشوفان. نتوما عارفين فوائد الشوفان بلا ما نحتاج نقول لكم، راه واعر وزوين ورائع، سورتو الصحه ديالنا، سورتو الصحه ديالنا. بروتين طبيعي ندخلوه للذات ديالنا، ما ندخلوش داكشي اللي ماشي طبيعي اللي غيضرنا من بعد. هانتوما كتشوفوا الخليط كيولي مجانس كامل، يعني كيولي خاطر بين يدينا. كما شفتوا فاش كنهز الخليط، انا غنخليه واحد ساعتين يرتاح. الا عندك الوقت خليته اكثر، ما عندكش المهم غادي تشوفي الخليط غيتقال معاك. من بعد غادي تخرجيه، انا دابا حل بارد، وتقدري ديريه حل بارد، تقدري ديريه في الثلاجه، ما كاينش المشكل. انا خرجت الخليط، انا حطيته غير جانبا، ما حطيتوش في الثلاجه. خديت هذا الطابع هذا اللي كنديروا به الحرشه، اللي سبق لي درت به فيديو قبل ديال كرات الطاقه بالنسبه للدراري الصغار ولا الكبار، الناس اللي ما كيقدروش يفطروا. والله لا الشوفان لا غزال، صراحه راه غزال للصغار والكبار. كتغذي الجسم ديالك وكتعرفي شنو عطيتيه. دونك يا اما كناخذوا هذا الطابع هذا وكنزوقوا به هاد لي غاليت ديال الشوفان، يا اما كناخذوا معلقه وكنبقاو نخدموا معلقه مع اختها حتى نكوروا واحد نكونوا اولا نكونوا صبيعات. انتما كتشوفوا في لا فيديو. نتمنى تكون بانت لكم، حيت انا هنا ما رديتش البال التصوير، سمحوا لي والله. كيسحب لي انا كنصور ساعه، ملي جيت نشوف الفيديو نمونطيه لقيته غير نص فيه، والله الا سمحوا لي حيت ما كاينش اللي يصور ليا. دونك بوحديتي كنصور. يقبلوا على التصوير ديالي ويقبلوا على هضرتي والله. شجعوني. هانتوما كتشوفوا. كندير بالمعلقه هكا. من بعد الا ما بغيتش ندير بالمعلقه وندير هذا ما صداعش راسي، خفيف ظريف دغيا داكشي في 10 دقائق نساليه، يعني نخلي غير ديك ساعتين اللي غيرتاح. كنكورو بين يديا اولا كنلويو بحال غادي نلقم كسكسو ونحطها في اللاطه. على اللاطه غلفتها هنايا بالورق ديال المطبخ، اولا الورق ديال اللي كنحتاجوه للفرن. من بعد غادي نلويه في يديا وغادي نقرصها واحد شويه وغندخلها للفران وغنخليها طيب، وغتشوفوها في الاخير كي غتجي. وبصحه وراحه، ونتمنى تعجبكم هاد الوصفه هذه، ونتمنى تجربوها وتردوا عليا، واكيد غتعجبكم اكيد. حيت انا ما غنحطش معكم شي حاجه اللي ما جربتهاش وما شفتهاش، يعني صالحه ليا ولا صالحه لكم، حيت انا كنحسبكم عائلتي الثانيه. اكيد غنبارطاجي معكم الحاجات الزوينات. وشكرا على المتابعه، والى فيديو اخر ان شاء الله، ونتمنى نلقاكم على خير ان شاء الله يا رب.
صافي من بعد كندخلوهم الفران على درجه 180 درجه. تقدروا ما ديروش فران ديال الضو، يعني اللي عندها فران ديال البوطات طيبهم مكاينش مشكل، غير حدي معاهم دغيا تيتحمروا. من بعد هما ما طابوا ليا كيجيو محمرين غزالين. هادوك غير جناب هادوك الطاوه الثانيه اللي عطاتني بحال هاد الشكل هذا، يعني بحال محروقين من الجناب ومره مش محروقين، غير التحمار ديالهم نتوما شفتوهم كي دايرين. وكنقدموهم في طبق اللي بغينا حنايا. زينوهم باش ما بغيتو، وتقدروا تاكلوهم مع كاس ديال الحليب. احسن حاجه هي مع حليب. بغيتو تاكلوه مع قهوه كلوه، مش بغيتو ديروا معاهم كاس داتاي، ديروا كاس العصير اللي بغيتو، هذاك الشيء كيبقى اختياري. هذه هي الصوره الاخيره او لا الوصفه كي كتجي صراحه كتشهي. لا منظر لا زعما ملي تبغيو تاكلوها راه فنه فنه فنه. نتمنى تجربوها وتعجبكم، نتمنى. وشكرا على حسن المتابعه، والى اللقاء بفيديو اخر ان شاء الله. وبسلامه عليكم. الله لقينا في ساعه ما احسن ان شاء الله يا رب. وفضلا ليس امرا، نتمنى تشتركوا في القناه ديالي وديروا كومونتير وديروا جيم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والحباب واللي يخطيكم عليا. صراحه وكيعجبني تشجيعكم وكيعجبوني الكومونتير، راه كنقراهم كاملين وكنفرح بزاف بزاف. وزيدوا شجعوني كتار، ولا بغيتوا شي فيديوهات او لا بغيتوا شي حوايج كتبوهم ليا في لي كومونتير وانا نديرهم لكم على الراس والعين. الى اللقاء ان شاء الله.